السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حبيت نشارككم أنا قناتي قصص وعبر عن عقد قران أخي. اليوم كان كل التحضيرات من صنع أيدي. راح نوريكم الصور وقولوا لي في التعليقات est-ce que قمت بالواجب والله لا، وان شاء الله العقوبة الكامل وحده ما تزوجتش ولا تزوج. ان شاء الله ربي يرزقكم الزوجة والزوج الصالح والذرية الصالحة. خدمت حاجة خفيفة، خدمت sablé prestige، بقلاوه، les crêpes، تحلية، كانيطه هكا خدمتها مع ال jus، اتاي، كاوكاو، مقروط، يعني كل شيء صنع جزائري. وندعي لكم ان شاء الله ربي يرزقكم بالزوج والزوجة الصالحة ويعمر ربي حجوركم. وماذا بيكم اذا عجبكم الفيديو او اذا عجبكم الصور خلوا لي تعليق مليح.